وجاء بنزيما على الجهة اليمنى والتغطية من كليمون لونجلي. صلع يا اخي، بس اسكت، راح تظل تعيط. فلوس سحب ما مطينها. لكن اليوم ايش حاسوي بيكم يا بيكم بخت، هذا الجول بيكم بخت بالكهرباء، طفت ورجعت. وش عليه الكهرباء؟ شنو يلعبون على الضغط العالي؟ ايه اقول لك انت شنو جايبنا هنا ناصب علي؟ تعالوا تعالوا باع اللعبة بيتنا وباع اللعبة بيتنا، شنو هاي الكهرباء رايحة جاية رايحة جاية؟ تقول قاعد ب traffic light مال مرور. يا معود بس اسكت. هلا بوزرج، هلا باللاعوب، لك هاي شلون شغله؟ شلون سالفة؟ صدق يحجون يشاقون. لوكا مودريتش، لوكا لك مودريتش. هسه مودريتش طفى علق. يا اخي بس اسكت، خلينا نباع اللعبة. لك دباع سوا بيكم، بكت يجي جول الثالث. لوكا لوكا جول. اقول لك مصطفى، عندك ال dress مال برشلونة؟ عندي بس اسكت. ولا ما تعد ال dress مال ريال، امشي نروح نلعب وياهم باسبانيا هو احسن لك. اي هم صدق، على الاقل ما تطفى الكهرباء وتروح وتجي تروح وتجي، مو؟ اي احتمال احنا نقوم من مكان كريستيانو وميسي. لا كريستيانو انتقل من عندهم بنزيما. لا انا معزوم بغير دوري. قوم. مش فاهمين. كوتينيو استلمها، كوتينيو من الوسط يحاول. خوش حكي احنا نحكي.